Hello hello, bonjour les filles, j'espère que vous allez bien، تكونوا بخير وعلى خير، في ظروف جيدة وفي احوال جيدة ان شاء الله، ويلقاكم la vidéo ديالي في احسن الاحوال. اليوم فيديو جديدة في la chaîne ديالي. كما كتشوفوا اليوم كنصور لكم المحل. بغيت ن partager معكم هكا كيشطات الجديد. قلت علاش لا، جالسة جالسه، علاش ما نوضش نحيد العكز، ندير واحد la vidéo نكاسي به الروتين، ومنها نيت ن partager معكم les pièces هكا ديال location ولا ديال البيع ولا الخياطه. علاش لا، ان شاء الله يعجبوكم، ونتمنى انكم تدعموا la vidéo ديالي ب les j'aime وب les commentaires. والناس اللي اول مرة غتشوف la vidéo ديالي، ما تبخلوش عليا بالاشتراك وتضغطوا على زر الجرس، تفعلوه باش يبقى يوصلكم كل جديد ان شاء الله. ومن هنا لقدام غنبقى partager معكم فيديوهات هكا، شنو الجديد في الخياطه، شنو الجديد في البيع. ان شاء الله غنحط لكم الجديد اللي غيكون هذا العام في جليلبات ديال رمضان. كما كتعرفوا راه كاينين الناس اللي كيوجدوا على اتساع، اللي كيبغيوش هكا يشدوا زحام مع جلالب العيد، لان قد ما خليتي جليلبه ولا القفيطان حتى كيقرب العيد، قد ما كيكون الضغط وما تتخرجش لك الحاجة كيما بغيتي. ونخليكم مع la vidéo ديالي، نتمنى ان شاء الله تفرجوا حتى الاخر وما تبخلوش عليا بالدعم ديالكم. الى عجبكم la vidéo خليو لي les commentaires ديالكم et merci beaucoup.